ضالا ضالا. بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس 16. تدريبات على الشدة والسكون مع المد. ضالا ضالا ضالا. دابة دابة دابة. حاجك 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 حاجوك حاجوك حاجوك. لضالون لضالون لضالون. ولا الضالين ولا الضالين ولا الضالين. أتحاجوني أتحاجوني أتحاجوني. ولا تحاضون ولا تحاضون ولا تحاضون. والصافات والصافات والصافات. جاءت الصاخة جاءت الصاخة. جاءت
جاءت الصاخة فإذا جاءت الطامة الكبرى فإذا جاءت الطامة الكبرى فإذا جاءت الطامة الكبرى